السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي في الله، سنبدأ اليوم في درسنا الخامس ضمن دروس العقيدة، الذي هو سيكون تحت عنوان عقيدة أهل السنة والجماعة وبيان معنى الإيمان بالله. إذن يا أخواتي في الله، من خلال الدرس الأول الذي كان حول تعريف العقيدة، عرفت العقيدة شرعا على أنها أركان الإيمان. كذلك تطرقنا في الدروس السابقة إلى أن أصحاب العقيدة السليمة والصحيحة هم أهل السنة والجماعة، وذكرنا أدلة ذلك وفصلنا فيها. إذن هنا لو أردنا أن نعرف عقيدة أهل السنة والجماعة، فيكفي أن نعرف العقيدة شرعا، أو نذكر تعريف العقيدة شرعا. إذن فتعريف عقيدة أهل السنة والجماعة سهل استنتاجه، فبما أن أهل السنة والجماعة هم أهل العقيدة الصحيحة وأصحاب النجاة من الضلال والنار والأهواء، إذن فعقيدتهم هي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، والإيمان بالقضاء والقدر خيره وشره. وهذه الأصول خالفهم فيها الكثير، وانحرف عنهم من انحرف من الفرق 72 الذين ذكروا في الحديث النبوي الذي رواه الترمذي على أنهم في النار، أي أن يقصد هنا على أن 72 فرقة كلهم في النار، وأن الفرقة الوحيدة الناجية هي أهل السنة والجماعة. ولكن أهل الحق ثابتون على الحق مع ما يجابهون من الامتحان والضغط الموجهين إليهم من الناس، ولكنهم ثابتون على الحق ولا يريدون للحق بديلا، فالحق واحد لا يتجزأ. ولربما ذكرنا في الدرس الأول للعقيدة الذي كان تحت عنوان تعريف العقيدة على أن للعقيدة قسمان: اعتقاديات وعمليات. وقلنا بأن الاعتقاديات هي الإقرار بربوبية الله عز وجل وطاعته وتطبيق أوامره وتجنب نواهيه، وهذا كله بالإضافة إلى أركان الإيمان الأخرى. إذن هنا يا أخواتي في الله، الإقرار بربوبية الله عز وجل هو أول ركن من أركان الإيمان، وهذا متفق عليه جميعا، ألا وهو الإيمان بالله عز وجل. ولو توقفنا عند هذه النقطة سيكون لزاما علينا أن نعرف أول ركن من أركان الإيمان. إذن يا أخواتي في الله، فالإيمان بالله هو الاعتقاد الجازم بوحدانية الله عز وجل في الربوبية والألوهية وما له من الأسماء والصفات. إذن هذا كله أو منه سندخل ضمن 3 عناوين، أي هذه العناوين ستكون في الدروس القادمة بإذن الله عز وجل، لا وهي توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات. وهنا سيكون لزاما علينا أن ننهي هذا الدرس، يعني هذا الدرس سيكون تمهيدا للدروس القادمة بإذن الله، والتي ستكون تحت 3 عناوين التي ذكرناها من قبل. إذن سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله الفردوس الأعلى بإذنه عز وجل.